بسم الله الرحمن الرحيم. كل هذه السبيل أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والعن أعداءهم من الأولين والآخرين ومن ساندهم ومن أذرهم ومن دافع عنهم ومن تولهم ومن أحبهم فاحشروا اللهم معهم في نار جهنم بحق محمد وآل محمد. اليوم سنتحدث عن بردية تورين، البردية المصرية اللي موجودة في المتحف المصري في تورين في إيطاليا، اللي بتذكر أسماء وفترات حكم ملوك مصر القديمة إلى سنة 33 ألف سنة قبل الميلاد. وهي دي الحضارة المصرية القديمة بتبدأ من 33 ألف سنة قبل الميلاد. طبعا اليهود حاربوا الكلام ده كله وحاولوا ان هم بشتى الطرق ان هم يطمسوا على هذه البردية وبرديات اخرى كتير جدا، من ضمنها مثلا كتاب مانيتون السمنودي، وقاموا بحرق مكتبة اسكندرية لطمس كل هذه المعالم والبرديات القديمة اللي كانت بتؤكد هذا الكلام. لكن في النهاية لا يحق ولا يصح إلا الصحيح. بردية تورين انكتبت سنة 1150 قبل الميلاد في حكم رمسيس الثاني أو في عهد رمسيس الثاني. السمنودي طبعا كان 300 سنة قبل الميلاد في العصر البطلمي. وقالوا إن في حاجة اسمها حكم الآلهة وأشباه الآلهة. الكلام ده كله كان من 36 ألف سنة قبل الميلاد إلى 17 ألف سنة قبل الميلاد. وبعد كده حكم النورانيين اللي هو 2000 سنة، من 17 ألف سنة قبل الميلاد إلى 15 ألف سنة قبل الميلاد. وبعد كده حقبة أتباع حورس والعهد اللي هو من 15 ألف سنة قبل الميلاد إلى 3200 سنة قبل الميلاد، بداية عصر الأسرات اللي هو بيبدأ بمينا موحد القطرين. احنا الكلام ده كله متفقين عليه، مفيش مشكلة فيه، لكن في نقطة معينة اللي يهمنا في المسألة كلها هي الحقبة التاريخية اللي كانت قبل عصر الأسرات. عصر الأسرات كله 5-6000 سنة، ما نكملش 6000 سنة، 5200 ولا 300 سنة. وده اللي عايزين اليهود بس الناس تتكلم فيه فقط لا غير، لكن الحقيقة أبعد من كده بكتير جدا. فمانيتون مثلا كان كاتب في كتابه إن، وده نقله كتير من اللي نقلوا عن مانيتول في الأوروبيين والعلماء اللي نقلوا عنه قبل حرق كتبه في مكتبة اسكندرية، بيقول إن الفترة دي اللي هي فترة حكم مصر ما قبل الأسرات دي دامت 11340 سنة. 11340 سنة لما نضيفهم لل5000 يبقى بنتكلم في 16500 سنة تقريبا، 16500 سنة. الفترة دي اللي تهمنا لأن هي دي اللي فيها الحضارة كلها. لأن مانيتول مثلا لما جه يتكلم على فترة الأسرات قال لك إن هي دي أسوأ فترة في التاريخ المصري، وأقلها فايدة وأقلها إنجازات وأقلها كل شيء. ليه؟ لأن الفترة اللي فيها الإنجازات كلها هي الفترة التي كانت قبل الأسرات، قبل الأسرة القديمة والوسطى والحديثة. قبل الأسرات دي كان في بقى، هي دي الفترة اللي كان فيها الإنجازات الرائعة، اللي فيها الحضارة المصرية كلها، اللي فيها تاريخ مصر كله. في الفترة اللي قبل كده اللي هي تقدر ب 11340 سنة، دي الفترة اللي جه فيها الفئة الناجية من قوم عاد وانتقلوا إلى مصر وعاشوا مع
الناس اللي كانت موجودة من المصريين في الوقت دي واندمجوا فيهم وبقوا كيان واحد، وآمنوا به سيدنا هود ونجينا هود والذين آمنوا معه. واللي قالوا إن هم كانوا يقدروا بحوالي 4000 واحد اللي آمنوا مع سيدنا هود ونجاهم الله مع سيدنا هود. وهم أما جم هنا طبعا دول من قوم عاد. قوم عاد أحجام رهيبة. جم على المصريين اللي كانوا موجودين في الفترة دي أحجامهم بالنسبة لأحجام قوم عاد أحجام بسيطة. عشان كده حتى على الجدران بتاع المعابد هتلاقي فيه واحد كبير وطويل قوي جنب منه واحد قصير ما يجيش تلت أو ربع طوله. دول مرسومين على جدران المعابد. عشان كده اما قلنا ان بناية الهرم ما كانش معجزة في بنايته ولا حاجة، وكانوا الناس اللي بنوه بقوا يشيلوا الطابوق دي اللي هي الاتنين طن دي، كانوا بيشيلوها بايدهم كده ويحطوها زي ما احنا بنشيل الطوبة العادية وبنحطها عادي خالص، لان الناس دي كانت احجامها رهيبة واحجامها كبيرة جدا وهم اللي حكموا. ودي فترة النورانيين اللي هم بيتكلموا عليها، لانها كانت بتترخص في وجود سيدنا هود ونسل سيدنا هود بعد منه، اللي جه منه بعد كده ذي القرنين اللي هو أوزوريس، اللي هو إدريس، اللي هو هرمس الهرامسة، اللي هو شداد ابن عديم وابن البرشيم وابن قفطيم وابن مصر ابن مصرية من هود عليه السلام، من عبد الله بن رباح بن خالد الجلد، ابن عاد بن عاص بن إرم بن نساء بن نوح بن لامك بن متشلخ بن خانوخ بن يارد بن هلالئيل بن قنين بن أنوش بن شيس بن آدم. الراجل ده أعظم ملوك الدنيا قاطبة، مفيش ملك يجي 1/10 منه في تاريخ الدنيا كلها. والأكاذيب اللي قالت إن في 4 ملوك ملكوا الدنيا اللي هو بخت نصر والنمرود وسليمان وذي القرنين، طبعا دي كلها جايس وكلها كذب في كذب ومكذوبة طبعا على رسول الله، لأن بخت نصر والنمرود وسليمان ملكهم كله كان محدود في قطعة أرض بسيطة جدا وصغيرة جدا لا تتعدى مساحة مثلا 2 3 بكتير وأقصى حاجة وصلوا لها يعني. وفيهم اللي ما تعداش في العراق، مثلا بخت نصر ونمرود ده مش كان في العراق كلها، كمان ده كان في شمال العراق. سليمان كان في منطقة الشام فقط لا غير، أكتر من كده مفيش. لما نيجي بقى نشوف ذي القرنين، ده جاب مشرق الشمس ومطلع الشمس فوق شمال جنوب، كل الأرض كانت تحت سلطاته وتحت سلطانه، وإنه إنه أطول البشر عمرا، وإنه أكثر من حكم الأرض كلها من 1200 ل 1400 سنة. عشان كده سمي بذي القرنين، لأن القرن اللي هو الجيل. ودل على كده قول الله وكما أهلكنا من القرون من بعد نوح. في أجيال، جيل مش القرن اللي هو 100 سنة، لا الجيل. والجيل في الوقت ده كان بعد من 600 ل 700 سنة. الراجل ده حكم الأرض كلها تقريبا من 1200 سنة، عشان كده سميها بذي القرنين. الأكاذيب والهجص بقى اللي يقول لك اتخبط على دماغه هنا واتخبط على دماغه هنا، ده كلام هنتميش كله ملوش أي لازمة. طيب احنا بنقول إن هو هرمس، هو أوزوريس، هو إدريس، هو ذي القرنين، هو شداد بن عديم. طيب نجيب الأدلة على كده منين بقى؟ تعال نشوف الراجل ده بيقول إيه عن نفسه. على عمود موجود في اسكندرية الغارقة، اللي هي موجودة تحت مياه البحر المتوسط على بعد أكتر من 30 كيلو من اسكندرية الحالية. بيقول إيه بقى؟ أنا شداد بن عاد، شددت بساعد البلاد وبنيت وقطعت عظيم العماد من الجبال والأطوار، وبنيت إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد، وأردت أن أبني هناك إرم، أبني مدينة زي إرم، وأن أنقل إليها في أقدام عشائر وأمم، وذلك إذ لا خوف ولا هرم ولا سقم، فأصابني ما أعجلني وعما أردت قطعني، مع وقع ما أطال همي وشجني وقلل نومي وسكني، فارتحلت بالأمس عن دياري، لا لقهر ملك جبار ولا لخوف جيش جرار ولا لداهية ولا عن صغار، ولكن لتمام المقدار وانقطاع الآثار.
فقال الجبار ولا خوف جيش جرار ولا دهية ولا عن صغار ولكن لتمام المقدار وانقطاع الآثار. فمن رأى أثري وعرف خبري وطول عمري وشدة حفري فمن رأى أثري وعرف خبري وطول عمري ونفاذ صبري وشدة حفري فلا يغتر بالدنيا بعدي فإنها غرورة لا تعطي تأخذ ولا تعطي. تعالى بقى نشوف بقى الأدلة من هذه الكلمات اللي موجودة على إن هو ده ذي القرنين، على إن هو ده أذوريس، على إن هو ده إدريس. تعالى نشوف الراجل ده بيقول إيه بقى. فارتحلت بالأمس عن دياري، ما قالش مت، ارتحلت بالأمس عن دياري. يبقى الراجل ده انتقل من دياره. فين دياره؟ دياره دي هي الأرض كلها، فمعنى ذلك إن هو انتقل من الأرض إلى السماء ورفعناه مكانا عليا. ده إدريس. وشدة حفر، شدة حفر دي اللي هو أول من خط بالقلم، اللي هو إدريس أول من خط بالقلم، إن هو ده اللي خط بالقلم. القلم الأول كان بيبقى حفر على الحجر، يكتبهم ويرسمهم الحروف بتاعتهم بالحفر على الحجر. عشان كده أقول لك وشدة حفري. الراجل ده هو مثلا اللي عمل إيه؟ بيقول لك أنا شداد بن عامر شددت بسعيد البلاد وقطعت عظيم العماد من الجبال والأطواد وبنيت إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد. مين بنى إرم ذات العماد؟ ذي القرنين. مين بنى إرم ذات العماد؟ شداد بن عاد. مين بنى الأهرامات؟ شداد بن عاد، اللي هو زي ما جه في كتب زي كتب مثلا القزويني وابن ظهير أما كانوا بيقولوا بالنص لم تزل مشايخ مصر يذكرون الأهرامات بناها شداد بن عاد، اللي هو شداد بن عادين شهرته شداد بن عاد لأن جده الكبير عاد. وفي صاحب منهج الفكر جه فيه إيه بقى؟ بيقول لك في الجيزة أهرامات بناها شداد بن عديم وابن البرشيم وابن قفطيم وابن مصر وابن مصراعي. ده أكبر دليل على إن هو الراجل ده هو نفسه ذي القرنين، هو إدريس، هو أذوريس، هو هرمس الهرامسة. كل الأسماء دي وكل ده بيندرج تحت شخص واحد فقط لا غير. ولما نيجي نشوف هو بقى بيقول عن نفسه ايه برضه في لوحة موجودة برضه أو حجر موجود في الإسكندرية الغارقة. أنا شداد بن عاد وأنا الذي نصبت العماد وحيدت الأحياء. نصبت العماد يعني عملت الأعمدة اللي هي في طيبة أو الأقصر اللي هي إرم ذات العماد. في فرق بين إرم وإرم ذات العماد، قلنا الكلام ده شرحناه قبل كده 100 مرة. إن إرم اللي هي موجودة في جنوب شبه الجزيرة العربية بين اليمن وعمان، وفيه إرم ذات العماد اللي هي استدل الله بها على شداد بن عاد ده أو على قوم عاد بيها. فين؟ اللي هي اتبنت في الأقصر. وإحنا شرحنا الكلام ده كله في فيديوهات سابقة من 12-13 سنة، ممكن ترجعوا ليها موجودة. وفي تفسير سورة الفجر، تفسير ابن كثير لسورة الفجر، بيوصف رسول الله قوم عاد دول، بيقول كان الرجل منهم يأتي على الصخرة فيحمله على الحي فيهلكه. شوف الراجل ده كان يبقى حجمه قد إيه وقوته قد إيه وقدراته قد إيه، لدرجة إن هو يقدر يجي يشيل صخرة يزقلها على حي يهلك الحي ده كله. يبقى الراجل ده كان إيه؟ وفي تفسير سورة الفجر برضه بيقول إيه؟ أنا شداد بن عاد وأنا الذي رفعت العماد وأنا الذي كنست كنوزا على 7 أذرع لا يخرجها إلا أمة محمد. ودي اللي موجودة على حجر من حجارة الهرم.
واللي اكتشفها كان المعز لدين الله الفاطمي لما شغل 1000 عامل لمدة سنة يبحثوا عن الباب للهرم. فلما لقى ديا قال لهم ردوا كل شيء كما كان، هذا أمر لا ينقضي إلا للمهدي، إن أمة محمد هو الوحيد اللي يقدر يفتح الكلام ده ويوصل لهذه الحقائق. فبردية تورين دي فضحتهم. كتاب مانيتول سمنودي برضو والأجزاء اللي اتنشرت عنه فضحتهم وفضحت أكاذيبهم، إن هم عايزين يعملوا نفسهم في إن الحضارة البشرية كلها 7000 سنة، وإن آدم من 7000 سنة، مع إن قبل آدم في ألف آدم، يعني مليون آدم اتخلقوا قبل آدم، والبشرية كانت قبل كده بكتير، والملائكة ما كانوش قلالات الأدب علشان خاطر يقولوا ربنا تجعلوا فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء. انتوا تعرفوا الغيب؟ لا، ما يعرفوش الغيب. لكن اللي اتخلقوا قبل منهم آدم وآدم وآدم قال آدمياء ولا أدامى كثيرا من آدم، آلاف الآدم اللي قبل كده اللي هم عملوا الحاجات دي. فلما جه ربنا يخلق آدم اللي هو أبونا كبير، قالوا له يا رب يعني أنت تجعل فيها من نفسه، هيعمل زي اللي قبله يعني. فقال لهم إني أعلم ما لا تعلمون. هذا ما أمكن، وإلى لقاء آخر، والسلام على من اتبع الهدى.